مخلص. ابونا واحد المسكين. مخلص الغنم ب 60000. يلا بحالنا نور الدين. سبحان الله العظيم، هذيك السنة من زمان هما كيشكيو صافي. 2017 كانت الوفره، كان الرخاء، وباقي بنادم كيبكي يا نور الدين. وليك خاصكم تثقوا بينا. دعي معاه شي دعيوه ويلا. الله يجعل يموت لدين امك الله ما بغيتي لهاد المسكين، الله يعطيك شي مصيبه. تقريبا انا اول واحد غادي يتفرج في ال niveau. شحال هذا فاش يلاه خرج الفيديو ديال هذيك، فاش بغى يشري واحد الحولي، اول واحد شافه هو انا، اول واحد تفرج فيه في 2017 بالضبط. يلا نعقل لكم كاع بالضبط كاع الوقت في 2017، oui. المهم النيبه راه فهمتي مشهور دابا، راه كان مشهور، دابا فهمتي شوية ما بقاش ولا مشهور شويه، ولكن فهمتي على حساب الوقت والزمان كي فهمتي كيجري والناس كتبدل، العقليات كتبدل، ما كتبقاش ديما كتفرج في نفس الحاجه. ولكن هو راه فهمتي معروف ومشهور في المغرب، يعني النيبه راه كلشي كيعرفوه صغير وكبير. هادشي علاش فهمتي. المهم انا الفيديو هو اللي ضحكني هذا، وجا مع الوقت ديال العيد تقريبا، جا مع العيد فهمتي مزيان مصروع القضيه. غادي نتفرجوا في النيبه، والله الا ضحكني حق الرابع عالم النيبه، كوميدي كوميدي ديالو. والنيبه المسطي ولا الا حماق. المصيبة واش حتى البهايم تتفهم فيهم؟ واش تا هنا تابعني؟ اجي السيد بغينا نتقداو ليه واحد الخو مسكين طلبني، قال لك زيد ستي لي خو. اش بغيتي انت؟ وانا انت تعرف لهذا الشيء؟ واش بغيتي انت نعرف لي هذا الشيء؟ واه اش بغيتي؟ انا انت حوات لا بزاف. بزاف. كلشي كيديروا. كلشي. باش ما جي. بغينا نستيو غير السيد خو. عليكم السلام. هو غيجي دابا هاد الناس جايين داخلين تما غادي يشريو لهيه فهمتي، هو غيسلم عليهم فهمتي زعما ديك اللعبة. بخير لاباس كريم. هو راه صافي راه شقى من الحولي، راه صافي عزل الحولي اللي بغا فهمتي. النيبه راه خطير، كيعرف الحوانه وكيعرف يعزل المليح المليح ديال بصح فهمتي. ها هو دابا راه شاد الحولي، وراه هذاك ما غيزكلوش، هذاك راه غالي داك الحولي في هذيك الايام، هذاك الوقت راه كان داير شي 60 ولا 70. ولكن النيبه راه خطير مطور ذكي، راه عارف بين ذاك الحولي هو المليح فيهم كاملين. لاحظوا شو هذيك الامانة اللي الشي راه شدو ويرجعو فهمتي، رجعو لعندو وخلى الاخرين باش الاخر ال client الكساب ويمشي مع ال client الاخرين يشوفوا هذاك الحواله الاخرين باش ما يطمعوش ليه في هذا الحولي. راه هادشي راه ما غير النيبه. لا. النيبه. ها هو. دماغ. هذا مليح ها. الشي كاين ولا لا عرفوا مليح فهمتي. على حساب الجاك هذا الجاك. وانت لا ما تتعرف لا المليح من القبيح. نعرف انا امك سلوان هادي بات امك عطيني اتساع. واش انت بين ما بين نسولك شي باغي كافي تبعني عليها؟ بنا ماشي السيد ويعزنا واحد 1000 ريال شي 1000 اش بغيتي انت؟ سير الحياة امك بحالاتك الصباح الليل. سولوك شحال سولوك. مسطي نيبه مسطي والله الا المعيور عنده علام كيضحك واخا هكا. شحال هذا شحال اخويا؟ شحال هذا فهمتي كيسول. فينا هو فينا انت ما باقي معاك. شحال هذا اخويا؟ 65 قطع معايا شي بيع شي. قال لي 65، قال لي قطع معايا شي بيع. واش زعما راه فهمتي راه دابا 65 راه ثمن زوين. نعطيك 45. 45 هي على ايام زمان 45. واش نعطيك 45؟ 65 مازوت 65 اخو هذاك. مازال ما شاف والو النيبه في 2026 كورة دابا راه صافي ما هي فهمتي. مازوت. ما بينك فوقو. لا سي مظاهر تا هو la même chose فهمتي، تا لا سي مظاهر ما دابا في 2026 عارف مسكين دابا كيشوف هذا الفيديو هذا كيتذكر الحنين. دابا قول لي 45 بين ما يمشي. الشغل الصوفه. 45 فهمتي، دابا هو 45 غياخدو باش غادي يدي لشي مرا باش غتدبر عليه، وراه باغي غير يربح معاهم غير ماشي يديروا. هكا علاش بغيت 15؟ فرو بعدا وسني الحليب ولا تني ولا شي بلا. لا يسني هذاك يسني. هاي هي 45. انت لا كبير. هاكا كلشي. خلاص. كيجبد ليه الفلوس زعما فهمتي باش داك الساب يجبد ياخذ زعما. وراه السيد راه مسكين. وشوف، والله بالله يتعاونوا مع الجيران. ما بغاش يلاه بحال. هذا ظاهر خطير ظاهر شهو خلي كيبيع بنادم العجل فهمتي. اش تيقول شي هنا في هذه اللقطة اش يقول شي. صافي. تعاونوا مع الجيران. شحال قال لك انا؟ غادي 64 مانو قلت لي. مرجان. اش بيبيع لك؟ اش بيبيع لي مرجان؟ واش انا مال؟ إيه، صافي. كنخلص. ابونا واحد المسكين. مخلص الغنم 60000. يلا بحالنا نور الدين. سبحان الله العظيم، هذيك السنة من زمان هما كيشكيو صافي. 2017 كانت الوفره، كان الرخاء، وباقي بنادم كيبكي صافي. نور الدين. عليك خاص تكون ثقة بيناتنا. دعي معاه شي دعيوه، يلا. الله يجعل يموت لدين امك وهاد الله ما بغيتي لهاد المسكين، الله يعطيك شي مصيبة. المصيبة. والله الا فيديو تاريخ هادشي، هاد الفيديو عمر ما غيكونش شي فيديو بحال هاد الفيديو هذا، فهمتي؟ ما عمري ما لقيت شي فيديو بحال الفيديو ديال النيبه. وتحياتي للسي مظاهر، والله تا السي مظاهر هو اللي بين النيبه. نقول لكم الصراحة، السيد السي مظاهر انسان طيب، فهمتي؟ انسان طيب بزاف، واكتشف هاد التحفة النيبه. تا هو الله يعمرها دار، الله يطول عمره، خلي ليه وليداتو، تا هو درويش. ولكن تبارك الله الليلة، فهمتي، هذاك الشيء كان spontané، الفيديو كان spontané، ما كانش شي حاجة اللي زائده، فهمتي؟ ايوا واخا هما، فهمتي، في الاخر راه هما في الاخير راه هما صافي تفارقوا، ما بقاوش بيناتهم، وقع بيناتهم نقاشات وهادي اليوتيوب داكشي ديال الفلوس. ايوا راكم عارفين الفلوس حتى هي كتفرق بنادم، الفلوس خطيره، فلوس خايبة بزاف، تدير الغرور وتدير المشاكل بين العائلات. شي فلوس راه والديكم حتى الوالدين، فهمتي، يعبروك حتى بالفلوس، فهمتي؟ الله يسمح لنا من الوالدين وصافي، فهمتي؟ انسان الحياة انسان يكون قنوع، يقنع، حال تكون ديك القناعة احسن حاجة في الحياة، تكون هذيك القناعة. الا ما كانش عندك القناعة راه ما كاين والو، فهمتي؟ انسان فهمتي قناع باش ما كان، باش ما عطا الله ربي سبحانه وتعالى هو اللي يرزقك، فهمتي، في الاخير. اما الانسان يكون طموع، طمع وداك الشيء، طموع في طموع الحياة، لا ما مسلكاش هاد القضية دي، اقسم بالله غتبقى حياتك ديما، فهمتي، مكحط. لا شي اي واحد طماع وشو اي واحد جيعان ما كيسهلش عليه الله سبحانه وتعالى، فهمتي؟ واخا يبين انه راه طيب والو، ولكن الداخل ديالك، الداخل كيشوف، قال لك ان الله يرى ما في قلوبكم، الداخل في القلب كيعرفك واش انت جيعان ولا ماشي جيعان. الا ما كنتيش جيعان كيعطيك الله سبحانه وتعالى الخير والرزق. هادشي ما كان، وتحياتي لكم وعيد مبارك سعيد، العيد الاضحى. تبارك الله عليكم الاخوان، والله يسهل عليكم، والله يخلي لكم والديكم ويخلي لكم خواتكم جميعا، ويحفظكم ويحفظ جميع المسلمين اجمعين، ويحفظ ملكنا محمد السادس نصره الله، والله يخلي علينا، والله يشافيه حتى هو مسكين، راه تقريبا شحال عنده دابا؟ تقريبا هو 76 عام ولا 78، تقريبا 78 عام هو ساهر على الحماية ديال الوطن المغرب. باش ان هاد 78 عام انك تكون، فهمتي، محافظ على الامن والسلم في البلاد، فهذا فهمتي بحد ذاته جهاد كبير، وكأنه يعني فهمتي عسكري في ميدان الحرب. تحياتي للملك محمد السادس نصره الله، والله يخليه لنا، كنتمناو له الشفاء، وكنتمناو لولده المولاي الحسن حفظه الله انه يكون مثل ابوه محمد السادس والحسن الثاني رحمه الله. وهذا الشيء اللي كاين، تحياتي لكم اخوان.